طريقة سحرية للتخلص من الحزوق في المنزل بكل بساطة. وعلاقة الكيس ده بالموضوع؟ صباح الورد أو مساء الورد أعزائي المستمعين والمستمعات. الحزوق بكل بساطة هو الزغطة. ازاي نتخلص منها؟ تقدر: واحد، تحبس النفس من 10 ل20 ثانية. تقدر كمان تتنفس في كيس ورقي بشكل متكرر لفترة صغيرة. 3، شرب كوب من الماء البارد بجرعات صغيرة وببطء دون تنفس. 4، نضع ملعقة صغيرة من السكر على اللسان وتركها تذوب. برضو ممكن تسحب لسانك برفق إلى الخارج. لكن لو كانت الأعراض شديدة ومستمرة يجب الذهاب إلى الطبيب. مع تمنياتي لكم بالصحة والسعادة والعافية، كان معكم دكتور روماني عطية. لو استفدتم من الفيديو ما تنسوش اللايك والشير والسبسكرايب، وما تنسوش التعليق.